السلام عليكم. احبابي وخوتي وصحابي ولا فامي ديال رضا بي ان ال فلوق، كي دايرين اخوتي؟ صحتكم لاباس؟ اموركم مزيان؟ تتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اموركم مزيان الحمد لله، وانكم في صحه جيده الله ييسر لكم اخوتي، والله ينجحكم، وهادو هما الدعوات اللي تسالوا مني. وتنتمنى ان هاد السنه اللي دخلت علينا اليوم راه 16 في شهر واحد 2020، تنتمنى أن تدخل علينا كاملين، وتدخل علينا جميع أمة محمد بالصحة والسلامة والعافية، والله يرفع عنا هذا البلاء يا ربي، والله يشافي جميع المرضى المسلمين يا مولاي الكريم. سمحوا لي أخوتي على الغيبة، سمحوا لي أخوتي على التطوال، أنني مقصّر بزاف من جهدي، وراني عارف أخوتي لظروف العمل. ما نكذبش عليكم، الناس اللي تيتواصلوا معايا والناس اللي قراب ليا راه عارفين هاد الشي. عندي سيمانة تنخدم فيها الصباح وسيمانة تنخدم العشية. يعني السيمانة ديال الصباح أخوتي تنخرج مع 5 الصباح، ما تنجي حتى ل2:30 3:30 العشية، تنجي مدقدق باغي غير نعس. وكما تتعرفوا كان العمل ديالي كسائق مهني، راكم عارفين، شوية مع السيركيلاسيون، مع تنجي راسي دايخ باغي غير نتكا، تنعس تنفيق حتى ل8 8:30 صافي يلاه تتنوض تجلس مع مالين الدار شوية، تاكل شوية، عاوتاني تتوصل ل10 الليل خاصك تنعس باش تبريباري عاوتاني لغد الليل. التجربة ديالي ماشي تنعاودها باش زعما على فلوس اليوتيوب، ولا باش نتشهر، ولا باش ما نعرف كل كي غادي يشوف الحاجة. أنا تنبارطاجي التجربة ديالي إلا باش أخويا الخطأ اللي وقعت فيه أنا ما توقعش فيه نتا، إلا إن شاء الله سهل الله وخرجتي لبرا نتا ونتي خويا أختي. لأنني تنتوصل برسائل في الانستغرام، الناس يسولوني على كيفاش يقاد بنادم الأوراق، وشنو هما الحوايج اللي خاص، وشنو المتطلبات. ولكن يا ريت شي واحد يسولني خويا شنو اللي ما خصنيش ندير، شنو اللي ما خصنيش نطيح فيه، باش واحد النهار ما نتعذبش في الغربة ونصدق بحال ما درت حتى شي حاجة. أول حاجة باش ننصحك، وأنا علاش جبت الباسبورات ديالي أخويا ماشي باش نوريهم ليك ولا باش نعيق عليك، أنا جبت الباسبور ديالي ومن بعد، علاش من بعد كاع دوك الإجراءات وداك التعقيدات اللي هذا، كان هذا هو أول باسبور خديت. كما تتشوفوا أخوتي، ها هو راه فيكتورينو، هذا هو أول باسبور، وهذه هي الريزيدنسا اللي كانت عندي فيا أولمي سونو بروفينشا دي نوفارا. الناس ديال الطاليان راه يعرفوا نوفارا، والناس اللي مش عارفينهاش راه واحد المدينة كاينة في الشمال ديال إيطاليا، في ريجيوني بيومونتي، بحال نقولوا الجهة الشرقية ديال إيطاليا. ما نطولش عليكم، ما بغيتكش اخويا تعاشر مع العرب. علاش؟ لان العرب ما عنده باش يفيدوك، انت اصلا غادي تخلي العرب هنا وتمشي لاوروبا طيح مع العرب، ما كاينلاش، لان واحد النهار غتلقى راسك غير مدمر. وليه كل تيقول راسي يا راسي، وكاين المنافسه ماشي بحال هنا، كاين الحسد وبنادم بغى يطيحك. بالعكس، ليه غتلقى بنادم احسن منك وغتبغي توصل ليه، ومن توصل ليه غتلقى عاوتاني واحد احسن منك وغتبغي. والغربه مدرسه، ماشي هي بلد الرفاهيه. وركز لي على هاد النقطه هادي، ماشي بلد الرفاهيه. هنا تتخلي الديسكوطيكات، الا بغيتي تخسر على راسك وتعيش واحد السواريه كما تنقولوا، على الاقل تخصك واحد 2000 درهم ولا 2500 درهم في ليله. ليه ممكن تعيش ليله فابور، ممكن انك تدخل ديسكوتيكا فابور، ممكن تدخل واقيلا حتى النايت فابور. يعني ما خفت نكذب، كاين دي نايت فابور. يعني النايت راه حنا عارفينو اخوتي، راه ماشي هو الديسكوتيكا. الديسكوتيكا كاينين دي كلوب، كاين دي ديسكوتيكي فابور، يعني غراتويتو، اما تدخل وتتكونسومي، ولا بعض المرات تتلقى ما كايناش كونسوماسيون. المهم دخل، بغيتي تكونسومي ما تكونسوميش، المهم تدخل تشطح وتخرج عادي. هادشي اخويا ما يغركش، وما تمشيش فيه وما تطيحش فيه، وما تمشيش في الطريق، لان الطريق ما صالحاش، سواء كنتي بالوراق سواء كنتي بلا وراق. لان بوراقي غادي تزيد تزعم، وبلا وراق غادي تلقى راسك واحد النهار اما في الحبس يا اما خويتي هذيك البلاد. واول حاجه بغيت نقول، الطاليان راه متيرجعوش ريفولو يا خوتي، باش تكون في علمكم الطاليان راه متترجعش ريفولو. الطاليان الا ما شدوك بلا ورقه بلا جوج غير ما تدخلش، ما يشدوكش على السياسه وعلى الارهاب وعلى الاغتصاب ولا على شي حاجه خايبه. اما يشدوك بلا ورقه بلا جوج وتقول لا راه غادي يصيفطوني المغرب، راه ما غاديش يصيفطوك المغرب اخويا. خاصك تكون داخل سوق راسك، وهادشي هو اللي جيت انني تندوي عليه، الحوايج اللي ما خاصكش دير. يعني الا مشيتي وليتي تتزرطط كما تيقولوا، وكما بلا ما نسمي واحد السيد
راه معروف في اليوتيوب، كان في الطاليان وتيدعي أنا راك في الطاليان ودرت وفعلت وتركت وهذا. وراه دابا حاليا كاين في البرازيل، راكم عرفتو الناس اللي متبع اليوتيوب راكم عرفتوني أنا من تندوي. داكشي كامل عياقة خاوية. داكشي ماشي هو علاش تيمشي بنادم لأوروبا، بنادم تيمشي لأوروبا إلا باش يحسن الحياة ديالو، إلا باش يعيش واحد النمط العيش آخر ومختلف. أما إلا كنتي بغيتي تزرطاط ودير فيها واعر ديرو في بلادك، علاش تمشي لبلاد الناس وتبغي دير فيها واعر؟ دير هنا في بلادك ونسميك واعر، دير تزرطاط وتشوف انت. هادي اللي بغيت نقول لك. المهم من ما خرجوش على الموضوع. العرب راه ما عندك ما دير بهم اخويا. العرب راه غادي يزيدوك اما التبزنيز، يا اما السرقه، يا اما غادي تضرب تماره وهو يضحك عليك. ما معنى تضرب تماره ويضحك عليك؟ غتمشي غتخدم مع واحد الماروكين كيما تنقولوا عنده كوباراتيفا، غادي يمشي يحرج عليك الجورنو تشيكوانتيرو. هو مولف هادشي، جايبو معاه ثقافه جايبه معاه من المغرب. بارابور الا مشيتي خدمتي مع كاوري، على الاقل مينيموم غيعطيك 80 اورو 90 اورو، يعني 80 اورو 90 اورو. وبعض المرات الا لقيتي كاع شي طاشرو مزيان ولا شي حاجه راه توصل حتى ل 100 اورو الجورن. يعني ممكن تخدم داك النهار وما تخدمش الغد ليه، ممكن كاع تكون تخدم يوميا. وكاين شي خدامين راه الدراري راه تيعرفوا هادشي، راه كاين شي خدامين فيهم تماره وفيهم فلوس، ماشي بحال هنا اخوتي. هنا راه ضرب تماره وفي الاخر تلقى راسك حتى التعادل ما جايبوش. ليه نو؟ هادشي يا خويا اللي بغيت نقول ليه. يعني الا كنتي حارق توجه لهادشي، سي ضرب تماره اخويا. متمشيش تبزنيز، متمشيش للغابات تبيع كوكايينه، ما تمشيش تبيع الهيروينه ولا تبيع الفيتامينه ولا الكيتامينه. هادو راه شي حوايج تعرفوهم الناس ديال الليل، كاينين حتى هنا في المغرب ولكن قليل. تيضربوهم ولد شكون وشكون اللي راه تضربهم نتا هو خاصك تعيش في الزنقه تعيش. هادشي اللي بغيت هادشي اللي تنقول لك. تمشي ليه على واحد الهدف، وهداك الهدف خاصك توصل ليه. هداك البيت خاصك تضربو. يعني ما تمشيش تما انت باغي تلعب واحد الماتش وفي الاخر تخرج خاسر ولا خارج تعادل. الا كنتي باغي تلعب واحد الماتش وتخسر ت- تخرج تعادل، لا ريح اخويا. الراحه احسن لك من ريح في بلادك وراك خارج تعادل وراك خاسر. علاش خاسر؟ نقولوا هاد النقطه. علاش انت خاسر؟ لانك تضرب تماره وانت تصور والو. لا الا مشيت ضربتي تماره غادي تعيش، غتلبس، غادي تشوف حوايج زوينين، غادي تسارع، غادي تدور. لان الحياة ما كاينش تعقيدات. حنا في المغرب باقي عندنا طبقات، اللي هي الطبقات. كاينه طبقة وحدة، ما كاينش طبقات. راه تلقى لاباس عليه وجالس معاك في ريستوران. هنا راه مي شو كاع واش يوقف لك ماما الراجلين ولا ما يوقفش لك. لان كاين هذا هو المشكل اللي عندنا في البلاد. وياك شي حارق وما عندكش الوراق وشافوك البوليس، راه ما تقولش لا راه ما عارفينيش ما عنديش الوراق. عارفينك ما عندكش الوراق، عارفين فين ساكن وعارفين امتى دخلتي وشنو تدير وشنو تتفعل. الشحمة راه دوك الناس كما هنا الناس مقابلة دولتنا، حتى هادوك الناس مقابلين دولتهم. كما هنايا حنا ناس حاميين من الاجرام ومن هذا، حتى هما دوك الناس راه حاميين. حتى هنا راه حتى حنا راه البوليس ديالنا والجندارم راهم عارفين عندنا هنا عوازة عايشين بلا ورقة بلا جوج، ولكن عارفين العز اللي داخل سوق راسو تيمشي يضرب تمار وشي يمشي في حالاتو. وعارفين العز مول السحور ومول التبزنيز ومول السرقة ومول التهريب ومول. راه كذلك لا يا خويا. راه داكشي حارق وتضرب تمار والله ما يدوي معاك، وتبقى عام عامين 3 سنين بلا ورقة بلا جوج وما يدويوش معاك حتى النهار يسهل عليك الله ويكونوا عندك الوراق وتكون مكبتة ما يعقلوش عليك. بقاو عليك بالحبس الحبس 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 الحبس. بحال الطاليان عندهم واحد القانون، مرة يضربوك حبس الدار، مرة اوبليغو دي مورا، مرة تلقى الحبس نيت القرية. هادشي ما بغيتوش ليك اخويا واختي. متمشيش اخويا تما غادي تقول لا راه نلقى الفلوس طايحين. راه ما حتى شي بلاصة في العالم ما تلقى فيهم فلوس طايحين من غير هادوك النافورات اللي تيلوحو فيهم السنتيمات اللي ما عندهم ما يديروها تيلوحوهم. انا اعوذ بالله مقولش انا اللي تندوي معاك. ما خليت طورينو، ما خليتش ميلانو، ما خليت اليساندريا، ما خليت روما، نابولي، تشيتافيكيا، ريميني، فينيسيا، بولونيا. اغلبيه كاع بزاف المدن ديال الشمال لانني كنت عايش في الشمال. ولكن هادشي ماشي ما نفعني بوالو اخويا. نكذب عليك غنقول لك الصراحه اللي كاين. انا ما نفعنيش، ما خليتش، ما شفت الحمد لله. ركبت في الترانات، ركبت في متروات، ركبت في بابورات، ركبت في طيارات، سافرت.
عرفت الناس عاد. ومن بعد من بعد رجعت للبلاد، هز معايا باسبور ديالي، ماشي هذاك اللي وريتكم الثاني، حيت هذاك كان سالا ليا، وكنت خديت هذا عاوتاني حتى هو، يعني ها كما شفتوا الباسبور الاول قديم وهذا جديد كما شفتوا. المهم هادشي جبت معايا اوراق وباسبور. علاش؟ لأن ما درتش راسي في المعقول كما تيقولوا، ولكن مع مرور الوقت وهاد التجربه اللي تنعاود ليك، راه ما كانش في راسي وما كنتش على بالي، ولكن مع مرور السنوات، دابا راه تقريبا 7 سنين باش انا في المغرب عاوتاني، كما تعرفوا الحمد لله دخلت راسي، يعني جيت صافي البتة تزوجت درت وليدات، دخلت راسي مشيت تنضرب تمار عند عباد الله، اللهم لك الحمد حمد ربي وشكرو، حتى النهار يسهل عليا الله وغادي نشوف عاوتاني شي حل اخر. ولكن التجربه ديالي نفعت بها راسي، وغادي نفع بها راسي وبغيت نفع بها ناس اخرين. لهذا خويا خطينا من تزقزيق، لا راه الغربة بالديسكوطيكات، لا راه هادي، لا هي راه الحياة، راه تعيش راه بخير، راه تسكن تاكل تشرب. في الاول داك العام الاول العام الثاني سواء كنتي مشيتي قانون ولا غير قانون، ضروري من المعاناة، راه ضروري من المعاناة الاولى ديال اللغة، ديال ثقافة جديدة، ديال لونتوراج لي جديد عليك، يعني المحيط جديد عليك، بزاف د الحوايج، ولا كنتي حارق عاوتاني صعوبات ديال السكن ديال ولكن راه تعيش. تنتمنى ما نكونش طولت عليكم، ويكون هذا غير جزء من القصة ديالي، ان شاء الله باقي غادي كما قلت لكم باقي غادي نكمل معكم، باقيين الغيطات بزاف غادي نعرفوهم كاملين. ما تنساش اخويا تخلي لي واحد جيم من هذا الفيديو، تبارطاجي مع الحباب والخوت والصحاب، واي واحد احتاج شي حاجه ما تنساش صفحه الانستغرام صفحه الفيسبوك كاين في صندوق الوصف، بغيت تواصل معايا مرحبا بك في اي وقت، شي حاجه بغيت تعرفها مرحبا بك خويا واختي. وشكرا لكم، شكرا لكم على الدعم. شنو عندكم وغادي تبقى تعطي عليكم بزاف، لاني تنتوحش غنجلس معكم بحال هكا ونهضر معكم وندوي معكم والله. بيس اخوتي، تلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله، ونكملوا السلسله لان باقي فيها بزاف، باقي فيها بزاف. ما عطيتكم غير شويه دابا، اليوم عطيتك غير واحد نقطه اللي هي مهمه، وحللها مع راسك وتفكر على راسك. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم.